السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وفي لقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. اليوم رح نطلع عليكم بإطلالة جميلة ورائعة جدا جدا كيف ممكن نحن نصمم كفر أو غلاف رح يكون أو شريحة ماستر إن صح التعبير، شريحة رئيسية لمقدمة أي مشروع أو لمقدمة لأي قسم من أقسام المشروع اللي أنا بشتغل عليه، لكن بهيئة البوستر السينمائي إن صح التعبير. فهذا رح يكون محور لقائي مع حضراتكم اليوم، فلحتى ما نطيل في البداية تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقاء جديد ومتميز وبنكهة سينمائية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية في لقائنا لهذا اليوم. رح نفوت إلى هذا الموقع المجاني اللي بيعطيني صور مجانية ونبحث عن الموتور أو أي سباق موتورات، ورح نشوف العديد من الأشكال طبعا والهيئات بدقة عالية. أنت فيك تختار سباحة، فيك تختار سيارات، فيك تختار أي نوع من أنواع الرياضة، وكوني عم بتكلم اليوم بصراحة عن شيء من الرياضة فاخترت المود يكون بهذا النوع. على سبيل المثال خلني أختار هاي الصورة، فأنقر عليها باليمين ونختار نسخ الصورة وبتوجه إلى باوربوينت، بروح إلى شريحة جديدة وبنعطي لصق للصورة. تمام. إذا الخطوة الأولى نحن نقوم بتجهيز الصورة يلي هي رح تكون المحور الرئيسي بالغلاف اللي رح تقوم أنت بتصميمه أو البوستر السينمائي أو الطابع السينمائي لشريحتك اللي أنت عم بتقوم بتصميمها. طيب خلينا نتوجه إلى فورمات أو بيكتشر فورمات أو هي تنسيق الصورة، وبنختار ريموف باك جراوند يلي هي بالعربية إزالة الخلفية. راح أنقر لمرة واحدة ويبدأ إعطاء البرنامج هذه الألوان الطبيعية بالصورة هي الألوان اللي راح تبقى موجودة، أما هذا اللون هو راح يتم إزالته. تمام. فبختار إشارة الناقص، طبعا راح أنقر على هذه الألوان تمام لحتى أقوم أنا بإزالتها، ماني محتاج يكون موجودة وأعمل تفريغ. طيب راح نكبر مع مفتاح الكنترول، عندي هاي الحتة يلي هون وهيدي الحتة يلي هون، يعني انت حسب الصورة يلي عندك ربما ياخد معك شوية وقت فقط في تفريغ الصورة، لكن بتحصل بنتيجة بصراحة إلى مخرج جميل للغاية. فقط لا غير رح ننقر لمرة واحدة ونقوم بإزالة أي أشياء زائدة بالصورة، وانت بنفس الوقت لو عندك يعني أشياء تمت إزالتها بتنقر على إشارة الموجب، يعني على سبيل المثال وليكن حواف الدولاب يلي هون بتحب انك تظهرون، فبتنقل لإضافة النقاط من الصورة يلي انت محتاجة. طيب خلنا نروح الى اليسار حبا. تمام. طبعا الوضع جميل للغاية الآن، بس يلي انتهيت ننقر على كيب تشينج أي احتفاظ بالتغيرات. مش مشكلة جزء الدولاب السفلي ما كنا منتبهين عليه. طيب ممتاز، نختار إشارة الزائد. طيب تمام، وبجي بنقر مع السحب لحتى يتم إضافة هذا الجزء من الدولاب. ما أعتقد يعني بقي معانا شيء، نحن نحتفظ بالتغيرات بشكل نظامي. الآن بتوجه إلى جروب حتى نقص كل المساحات الزائدة يلي أنا ماني محتاجة لحتى ما تغلبني في تحديد الصوريات، فخلاص أنا ما عندي أي مساحة فارغة يعني ماني محتاجة، فبقوم باختصاصها على العموم كلياتها. ممتاز للغاية. الآن رح أنقر باليمين ونختار نيو سلايد. الآن رح نقوم بتجهيز الكادر قبل وضع الصورة، هو الكادر العام. أنا كنت محمل من أحد مواقع البي إن جي صور للغيوم وبعض الصوريات المفرغة البي إن جي. طيب رح نختار على سبيل المثال عندي صورة الغيوم وليكن، طبعا أنت رح أضيف لكم رابط في صندوق الوصف أو بوصف الفيديو إن شاء الله لتزور، يعني فيك تحمل صور الغيوم من اي موقع حتى بالسيرش بجوجل ما عندك اي مشكله فيها. تمام. راح اختار كنترول زائد دي يعني تكرار. طبعا هون وسعت يعني المساحه بالعرض الى منتصف الشريحه. راح اختار الصوره الثانيه وبنعمل منها انعكاس افقي.
تمام، ونسحبها على الجهة المقابلة لحتى يعطيني إيحاء أنه هنا عبارة عن صورة واحدة. رح نحدد تنتين مع بعض. إذا حبيت تعملوا لهم جروب كمان ما عندك أي مشكلة بالموضوع. إذا حبيت تشتغل في موضوع الكلر أو الفلاتر اللونية ففيك تختار أي فلتر لوني، وليكن على سبيل المثال هذا الفلتر جميل، هذا الفلتر جميل، خلني أختاره ونطبقه أيضا على الصورة الثانية. هذا الفلتر اللي اخترناه، هذا هو الفلتر يلي اخترناه. بنرجع على الصورة الرئيسية وبنختار كنترول زائد اكس وبنلصقها الآن بشريحة التصميم وبنختار موضع لإلها، وليكن بدي اختار تكون معي تقريبا ملء الشريحة لأن في عندي عنصر رئيسي اللي هو موضوع شو؟ الموضوع الرياضة. رح أتكلم عن شو أنا؟ رح نتكلم عن الرياضة. خلينا نختار الالتفاف وتكون معاي الصورة مثلا يا أصدقائي بهذا الشكل. نفس المبدأ بتوجه إلى فورمات أو بيكتشر فورمات تنسيق الصورة وبنختار نظام لوني أو فلتر لوني قريب إلى لون الشريحة. خلني أختار اللون هذا مثلا، هذا اللون قريب إلى اللون الرئيسي اللي اخترناه للفلتر الخاص بالغيوم. إذا حبيت ترجع مرة تانية يعطيك فلاتر إضافية لنفس اللون، تمام، ففيك تصحح وتزيد وتنقص بأي شيء يخطر على بالك. على سبيل المثال رح نعتمد الآن على هذا الشكل أو هذا الفلتر اللوني. رح أتوجه إلى انسيرت مرة تانية من بيكتشر. رح أختار هاي الصورة اللي بتتكلم عن النقاط المبعثرة، صورة مفرغة طبعا. هذه النقاط المبعثرة فيك يعني انك تأمنها من اي موقع لتحميل صور البي ان جي، وايضا مثل ما قلت رابط الموقع رح يكون موجود بصندوق الوصف. طيب نصغر شوي، تمام. رح احاول يكون الصورة على ابعاد الشريحة بالضبط، هذه ابعاد الشريحة، وبختار منها كنترول زائد دي، تمام، وبعملها انعكاس افقي لتكون بالزاوية المقابلة بالضبط يا اصدقائي. تمام، لحد الآن أمورنا جميلة للغاية. تمام، لحد الآن الأمور جميلة للغاية. محتاج الآن أعمل بعض التدرج اللوني باللون الأسود بالأسفل، وهذا النمط يعني سائد جدا سواء كان لون أسود أو غير لون الأسود، لكن اليوم نحن رح نبدأ باللون الأسود. خليني أتوجه إلى insert اللي هي إدراج، ومن أشكال رح نختار شكل المستطيل وبرسم مستطيل وليكن معي تقريبا بمنتصف الشريحة، يعني بهذا الشكل لا بأس الموضوع. بتوجه إلى فورمات شيب يعني تنسيق الشكل، بختار نو لاين يعني بدون حواف، والتعبئة محتاج يكون عندي هون التعبئة متدرجة، لكن راح اختار اللون الأول لون أسود والثاني أيضا باللون الأسود. بجي على اللون الأول وبختار شفاف بنسبة 100%، لكن بعد ما أتأكد أن النوع عندي لينري اللي هو خطي والاتجاه أعلى وأسفل. تمام، إذن هذا هو اللون العلوي بجعله شفاف بنسبة 100%، فبيكون حصلت الآن على هذا التدرج. شايفينه؟ بإمكانك تضغط يعني مع السحب للأعلى لزيادة الكثافة له حسب النصوص واللوجويات وأي شيء محتاج أنك تضيفه في الجهة التحتانية من البوستر أو من الشريحة السينمائية، تمام، أنك تضيفه بحيث أنه يكون النصوص واضحة. طيب كلام جميل لحد الآن. طيب أنا الآن راح أدرج النص الرئيسي لعنوان الشريحة بخط أيضا سينمائي. الآن راح أتوجه إلى insert وبناخد شكل تكست بوكس أو وورد ارت، ما عندك مشكلة في الموضوع. وأنا كنت مجهز النص اللي هو عبارة عن sport is life، يعني إن في الرياضة حياة أو الرياضة حياة بهذا المعنى. بيهمني بالموضوع هو نوع الخط يلي أنا راح أترككم أيضا رابط لتحميله. جميل جدا هذا النوع، بكتب 28 يعطيني 28 days later، هذا اسم أحد الأفلام، تمام، لكن الخط جميل للغاية. تمام، بنلاحظ الآن هو أيضا محاكي للبعثرات اللي احنا اشتغلنا عليها أساسا. خلني أضغط على مفتاح الانتر هون، تمام، ونعمل شوية تنسيقات. هذا الخط والله بصراحة راق لي جدا جدا جدا، فلهيك أنا يعني لقائي كان معكم اليوم بهذا التكامل لتصميم شرائح سينمائية أفتتح أجعل فيها تشويق لفحوى الدرس أو فحوى اللقاء اللي أنت عمال تشتغل عليه. أيضا رح نضيف نص، طبعا أنا كنت مجهز نص افتراضي هون، رح أختار تكست بوكس يعني وأجيب أي نص افتراضي من خلال ذاكرة البرنامج. بكتب تساوي راند وبفتح قوس بسكر القوس وبنضغط على مفتاح الانتر، البرنامج يعطيني نصوص افتراضية. تمام، طيب رح نقوم الآن بتزيين النص وليكن بلون معين، وعندي نمط خط معين وليكن عندي على سبيل المثال هذا الخط. رح نصغر شوي الحجم وبختار توسيط أو يسار، لا بأس الموضوع، وليكن معي مثلا
تمام بهذا الشكل. فقرة صغيرة عبارة عن ديسكريبشن أو وصف نحطه مثلا بهذا المكان. طيب أيضا كنت مجهز بعض الأيقونات، أو هي عبارة عن صور PNG مفرغة لعلامات تجارية خاصة بالأفلام أو قنوات الأفلام، أو يعني شيء من هذا القبيل. تمام، أي شيء بيدل على موضوع الأفلام من قنوات ومحطات، أو ربما يكون مواقع بتبث هذه الأفلام، فلهم لوجويات وهوية بصرية. فأنا استعنت بتحميل يعني بعض الأشكال. خلني أصغر شوي. تمام، أضع اللوجو الأول هون أو الأيقونة هون. تمام، وعلى فكرة كله موجود في الموقع يلي راح أترككم إياه بصندوق الوصف تماما إن شاء الله. بإمكاننا إذا كان شفنا الحيز كبير يعني نحدد الكل ونصغرهم بعض الشيء ليكون شيء جميل ومتناسق. لأن احنا لو شغلنا شريحتنا رح تكون الشريحة بهيدي الجمالية، شريحة سينمائية مشوقة أو تشويقية وتحفيزية لما يليها من أفكار تخص الرياضة وتخص يعني هو عبارة عن بوستر افتتاحي وتشويقي لتسويق الأفكار بطريقة جدا احترافية وإبداعية، اللي هي عبارة عن تصميم سلايد سينمائي إن صح التعبير، بغض النظر الفحوى كانت رياضة أو وثائقي أو حروب، حسب الموضوع اللي أنت عم تتكلم عنه. ممكن نستخدم بأوامر جدا بسيطة في برنامج الباوربوينت ونطلع مخرجات غاية بالجمالية. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، ترجوا عني كل خير إن شاء الله. وللحصول على الملفات اللي أنا بشتغل عليهم أو أي استشارة تقنية أو ملفات إضافية أو فيديو معين، خدمة الانتساب في قناة عالمكم بتوفر لكم كل هذه الاحتياجات. فبنرحب فيكم وبنتشرف بخدمتكم إن شاء الله. أترككم برعاية الله والقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.